عندما استطاع العلماء أن يخضعوا الموجات الصوتية ونقلها عبر الأسلاك، ثم نقلها في شكل موجات لاسلكية، توصلوا بذلك إلى اختراع التليغراف، ثم اللاسلكي والراديو، ثم جاء بعد ذلك التليفون. وراح الجميع يتساءلون: هل يمكن للإنسان أن يخضع الأمواج الضوئية مثلما نجح في إخضاع الموجات الصوتية ونقلها؟ فمعنى نقل الموجات الضوئية هو نقل صورة أي شيء إلى أي مكان، فنشاهدها جميعا في الوقت نفسه. فصار هذا الأمر كمجرد حلم من الأحلام، وقد تحقق ذلك الحلم بفضل جون لوجي بيرد. فقد كان جون وهو طفل لا يشارك الأولاد الذين في مثل سنه ألعابهم، ولكن كان الشيء الوحيد الذي يحبه هو فك وتركيب كل ما يقع تحت يديه من قطع الآلات القديمة، وكان يجد في ذلك متعة شديدة. وعندما اكتشف والده هذه الهواية لدى ابنه، أخذ يشجعه على ذلك، وصار بين حين وآخر يمنحه بضعة بنسات ليشتري بها بعض الأسلاك القديمة أو بعض الأجهزة والآلات القديمة، وأحيانا قطع غيار من بائع الآلات القديمة. بيد أنه لما لاحظ الأولاد أنه لا يشاركهم ألعابهم، راحوا يراقبونه، فاكتشفوا هذه الهواية، فأخذوا جميعا يسخرون منه ويعتبرونه بمثابة مجنون، حيث يقوم بأعمال لا طائل من ورائها. ولكنه وبعد عدة أشهر فقط، عندما بلغ 16 من عمره، فوجئوا به ينشئ خطا تليفونيا يعبر الطريق بين منزله ومنزل أحد جيرانهم. فتعجب أصحابه، بل وتعجب كل أهالي الشارع من قيام هذا الصبي ابن 16 من عمره بإنشاء خط للتليفون، وهو الذي لا يقدر على إنشائه سوى مهندس مصلحة التليفونات فقط. إلا أنه في ذات ليلة مرت عربة حنطور في الشارع، فتعثر حوذي العربة بالسلك الممتد وكاد يموت. فلما وصل الخبر إلى الشرطة، أبلغوا بدورهم الخبر لمصلحة التليفونات، فأمرتهم برفع هذه الأسلاك، حيث اعتقد المسؤولون بالمصلحة أن جون بيرد في نيته مزاحمتهم من خلال مد السلك. فلما وصل خبر رفع الأسلاك إلى والدي جون، حزنا حزنا شديدا، فقد كان يفتخران بمقدرته هذه على إنشاء هذا الخط، ولكنهما ما كادا يحاولان مواساته، حتى فوجئ به يقول: ولكنني لم أحزن على ذلك يا والدي. فلم يصدق والده ما سمع، فسأله وهو لا يصدق: ماذا تقول يا بني؟ لم تحزن، مع أنك بذلت جهدا هائلا في إنشائه، وقد اعتبرك الناس منافسا لمصلحة التليفونات بأكملها. بيد أن جون بيرد قال باعتداد: لأن الحلم الذي يداعب خيالي أكثر من ذلك بكثير. تساءلت أمه وهي لا تصدق: وهل هناك حلم لديك أكبر من تصميم وإنشاء خط تليفون؟ أومأ جون برأسه وقال: نعم، فأنا أحلم باختراع كاميرا لا تنقل الصورة على فيلم مثل السينما، بل تنقل صور الناس وهم في كل مكان مباشرة، ليشاهدوها على شاشة أمامهم وهم جالسون. فصاح والده وهو لا يصدق: ماذا تقول يا بني؟ إن ذلك مستحيل. ولكن جون بيرد أجاب في ثقة وتأكيد: لا يا أبي، إن ذلك ليس مستحيلا. وتوقف لحظة، ثم أخذ يشرح الموقف قائلا: فكما تعرف أن الصوت يتكون من موجات صوتية يتم إرسالها في الهواء، ويتم استقبالها على الراديو، فأنا كذلك أفكر في استخدام الفكرة نفسها في نقل الصور. ومرت سنوات عديدة على ذلك الحديث، حيث التحق جون بيرد بعد ذلك بمدرسة الفنون والصنائع الملكية، ومن بعدها بجامعة غلاسكو، وتخرج مهندسا وعمل بأحد مصانع السيارات. لكن ظلت فكرة الكاميرا التي ترسل الصورة في شكل موجات فيلتقطها جهاز ليشاهدها الناس من بعد، حلما يراود جون بيرد طوال هذه المدة، حتى جاء اليوم. وبينما كان جون يقرأ إحدى الجرائد، فوجئ بوجود مقال منشور في إحدى الجرائد عن عنصر يسمى السيلينيوم، وأن هذا العنصر عندما يكون معرضا للضوء تنبعث منه نبضات كهربائية، وأن تلك النبضات تضعف وتخف عندما تقل كثافة الضوء المعرضة له. ما إن قرأ جون بيرد ذلك حتى صاح في دهشة: إن ذلك يعني أن هذا العنصر يستطيع أن يطلق شحنات كهربائية، أي أن الضوء يتحول بذلك إلى شحنات كهربائية.
وبعد تفكير طويل في هذا العنصر، قال لنفسه: لو صنعت كاميرا تحوي هذا العنصر الحساس للضوء، فإن الكاميرا ستلتقط الصورة ولا تنقلها للأفلام مثل الكاميرا العادية، بل تنقلها إلى هذه المادة الحساسة للضوء، فتحول هذه المادة صورة الشخص إلى تيارات كهربائية. وراح جون بيرد بعد ذلك يفكر فيما سيعنيه تحويل صورة الشخص إلى تيارات كهربائية، فهي تعني أنه يعبر عن اللون الأبيض في الصورة تيار كهربي شديد، أما اللون الأسود في الصورة فيعبر عنه تيار ضعيف، وهكذا. بعد ذلك توصل جون بيرد إلى الطريقة التي يتم بها إرسال التيارات الكهربائية، ولكنه راح يسأل نفسه: إن المشكلة ليست في الإرسال، إنما في كيفية استقبال هذه التيارات الكهربائية. فإننا بدلاً من أن نرسل الصورة على الفيلم مثل الكاميرا، فإننا نرسلها إلى هذه المادة الحساسة للضوء، فتحول هذه المادة الحساسة للضوء صورة الشيء الذي تلتقطه الكاميرا إلى تيارات كهربائية. وهذا يعني أننا إذا أردنا إرسال صورة شخص ليراها الآخرون، فإن اللون الأبيض يعني في الشحن تياراً كهربياً شديداً، أما اللون الأسود مثل شعر الشخص فيعبر عنه تيار كهربي ضعيف، وهكذا. وكان السؤال: كيف يتم استقبال هذه التيارات الكهربية عندما نرسلها؟ وبعد مدة وجد الحل: إنه الهوائي، فهو يستقبل هذه الشحنات ويظهرها على الشاشة، فتترجم عليها هذه الشحنات إلى صورة. فالضوء عندما يتم إرساله في شكل تيارات كهربائية، تتوزع قوته وضعفه حسب الأجزاء التي يتكون منها الشخص الذي نريد إرسال صورته. فهنا تترجم هذه الشحنات المختلفة إلى صورة ما. إن توصل جون بيرد إلى ذلك حتى وجد نفسه يقفز رغما عنه من فرط فرحته، وهو يصيح بصوت مرتفع: لقد توصلت بذلك إلى الطريقة التي يتم بها إرسال الصورة، فيشاهدها الناس جميعا على الشاشة. وقام جون بصنع أول جهاز تلفزيون بعد 3 أشهر فقط، وأنتج منه 3 أجهزة، وحملهم معه إلى مجموعة من أصدقائه كانوا يعيشون في أحد الفنادق، وبادرهم قائلا: أيها الأصدقاء، لقد استطعت صناعة جهاز ستكونون أول من يشاهده. فراح الجميع يوزع بصره بين الجهاز وبين جون بيرد الذي واصل قائلا: سوف يأخذ كل منكم نسخة من هذا الجهاز ليضعها في غرفته. فقام كل من صديقيه باستلام جهاز، وهما في حالة من الدهشة، ولم يفهما من جون بيرد شيئا إلا طريقة تشغيل الجهاز. وبعد أن قام كل منهما بحمل الجهاز إلى غرفته وتشغيله، حتى خرج الأول من غرفته بعد دقائق، وهو يقول في ذهول، وكلماته تخرج مع أنفاسه اللاهثة: أنا لا أصدق، فلقد شاهدت فعلا جون بيرد على شاشة جهازي وهو في غرفته ويمسك في يده دمية. وقال الآخر مؤكدا وهو لا يصدق: وأنا شاهدته على شاشة جهازي وهو يمسك الدمية، ويبدو كأنه يقف بجانبي في الغرفة. وسرعان ما انتشر الخبر: جون بيرد يخترع جهازا يستطيع أن يرسل الصورة إلى كل مكان، وهو يختلف عن جهاز السينما الذي يقوم على تصوير فيلم فيشاهد الناس هذا الفيلم المصور. وبعد عام واحد فقط قام جون بتأسيس شركة صغيرة مع بعض أصدقائه، وأقام محطة للتلفزيون على سطح منزله، وراح يبث على الناس بصفة مستمرة العديد من المشاهد التلفزيونية. وبعد مدة قامت الحكومة باستعمال محطة إرساله لتشغيلها على نطاق واسع، فشعر جون بيرد أنه استطاع بذلك أن يحقق شهرة عالمية من اختراعه هذا، إلا أنه ما كاد يسترد من الحكومة قيمة اختراعه، حتى حدثت معه حادثة لم تكن في الحسبان مطلقا. فقد أعلن هتلر الحرب العالمية على أوروبا، وقام بإرسال قذائفه إلى إنجلترا، فأصيب بيت جون بيرد بدمار شامل، وتحطمت بذلك كل غرشه وأجهزته حتى متاعه الشخصي. فخرج جون بيرد ليلا متخفيا وهو لا يصدق شيئا. وهنا تنتهي قصة اختراع التلفزيون. ادعمونا بعمل إعجاب على الفيديو والاشتراك بالقناة. شكرا على المشاهدة، وفي أمان الله.